شوف سبحان الله، قوة السيول تاع آخر مرة اللي صبت فيها وقيلة. شوف شوف شوف، هذه كامل هبطت، راك تشوف ها، هذا كامل هبط من فوق. شوف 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 شوف. الله يبارك. هذا وين برك ولدت هو؟ هذا وين؟ تما ما با ساعة. ما قدرت. مازال ما بصح نظيف الله يبارك. اللي حسدتو خلاص. تما ديجا خلاص اللي حسدتو. وهذا ذكر ولا انت؟ ذكر. ذكر الله يبارك.